سلام زينات، جيتكم بسلطه variée مع macédoine، زينتها بالمعدنوس وب la vinaigrette اللي تجي بزاف بنينه، تنتكل بالخبز. واللي ما يحبش مايونيز كي حالتي ما عليه غير يتبع المقادير تاع هذه ال vinaigrette. وكنت درت معكم vinaigrette اللي نحطوها مع سلطة algérienne، دخلوا قناتي فافي كيتشن تصيبوها تاني، تجي بزاف بنينه وتجي هايلة. هنايا يعني الخضر اللي تحبوا قدموها. نروحوا la vinaigrette، خيروا حاجة اللي تكون شوية غامقه. عندي ربع مغرفه تاع la moutarde، 3 سنات توم، شوية معدنوس، ولا ما عندكش معدنوس ما ديروش. شللت هذيك المغرفه في كاس غير ربع تاع الماء، خلطت المقادير حوالي دقيقة البنات، ورحت لكاس ونص زيت. انا استعملت نص كاس زيت زيتون وكاس زيت عادي، تقدروا تستعملوا غير الزيت العادي. بديت نضرب ونفرغ في هذاك الزيت حوالي ثلاث دفعات. كي كملت الكاس الاولاني رحت لنص كاس الزيت هكذا غير بشوية وطلعوه البنات، يعني حوالي 3 دقائق تكون وجدت هذه la vinaigrette. عندي هنا ربع كاس خل وجدته، خل ابيض ولا استعملوا اي خل. وهنايا درت الملح الخشن يجي بزاف بنين والصحي. عندي هنا ربع مغرفه تاع قهوة حليب استعملت. كملت la vinaigrette تاعي، لازم هذيك رشه تاع فلفل كحل، وجدت سلطة macédoine. هنا فرغوها البنات، تقعد لكم حتى للشهر كما قلت لكم، 20 يوم ما يصرى لها والو. انا وجدت سلطة macédoine، كنت غليت سروديه والجلبانه، كي طابت رميت الروز. استعملوا الروز مفور ولا هذا البسماتي تاعي. درت هنايا شوية cornichons، عندي maïs، بيض مغلي، زيتون خضر، شوية معدنوس. هنا ديروا واش تحبوا. خلطت المقادير ورحت للصلصه اللي تجي بزاف بنينه بلا ما تكثروا المايونيز. هنا ديروا هذيك la vinaigrette اللي درناها كيف كيف، وزدت مغرفه كبيرة la moutarde. في اليامات الجايين نديروا كيف كيف البنات، la moutarde هذه تجي هايلة بنينه وخفيفة. خلطت المقادير وفرقتها فوق هذيك السلطة، تجي هايلة، جربوها وتمتعوا بها في هذا رمضان، تجيكم بزاف خفيفة. خلطت المقادير وزدت لها بطاطا، درتها بالزيت تاعها البنات. هنا تقدروا تقدموها مباشره. انا حبيت نزينها في هذا ال moule تاع المسكوتشو فوق طبيسي. وكنت فورت زروديه، ال betterave، بطاطا، وجدت طوماطيش، الخيار قطعته، شوية سلطة خضراء، ودرت شوية maïs. هنا ديروا واش تحبوا، ديروا شوية la vinaigrette فوق هذيك الخضرة اللي كنا فورناها هكذا، وزينوا بها طبيسي تاعكم. Surtout اللي يحب الخضرة كيما حالتي، انا نحب خضرة. وفوروها البنات، ما تغلوهاش، بتقعد لكم واقفة وتربحوا هذيك الفوائد تاعها الصحية. زدت ال maïs، زروديه، ال betterave.